ندوزو la correction de la série d'exercices le cours de circuit électrique simple. ندوزو l'exercice 1. Dessinez dans le tableau le symbole correspondant à chaque dipôle. Là, je fais bien un circuit électrique simple est composé de plusieurs dipôles. Pour représenter ces dipôles de manière simplifiée, on utilise des symboles. يعني هاد الدارة الكهربائية البسيطة كتكون من هاد ثنائيات القطب يعني دي ديبول. هاد لي ديبول باش نرسموهم باش نمثلوهم كنستعملوا واحد الرموز يعني رموز اصطلاحية متفق عليها يعني ما كتبدلش. Par exemple, pour représenter un générateur يعني بصفة عامة كنرمزوا ليه بجي يعني كنديروا الدائرة ونديروا في وسطها جي. مي الا كان هاد الجينيراتور قالوا لنا سي اون بيل، اذا البيل راه كان عندها الرمز ديالها. اذا لا لومب كنرمزوا ليها بهذا الرمز. الانتريبتور كاين جوج الحالات، اما كيكون اوفير ولا فيرمي. اذا الا كان اوفير هذا هو الرمز ديالو، الا كان فيرمي يعني كنمثلوه بهذا الشكل. موتور يعني كنديروا هاد الدائره نديروا هنايا ام. في الكوندكتور كنمثلوه بواحد الخط. Exercice 2. Complétez les phrases suivantes. Les éléments d'un circuit ayant deux bornes s'appellent يعني إلا كان عند أي عنصر كان عنده deux bornes كنسميوه dipôle. Le dipôle qui produit le courant électrique dans un circuit s'appelle يعني داك ثنائي القطب اللي كينتج اللي كيعطينا لو كورون électrique كنسميوه un générateur. يعني génère de l'électricité, générateur. Les dipôles qui nécessitent le courant électrique pour fonctionner s'appellent يعني هاد لي ديبول اللي ما كيخدموش الا كان هاد لو كورون الكتريك شنو كنسميوهم دي ريسبتور. يعني هما كيستقبلوا هاد لو كورون هاد l'électricité. Alors l'interrupteur permet d'ouvrir يعني هو كيتحكم لنا في هاد السيركوي، إما كتكون circuit ouvert ou la fermé. Dans l'interrupteur permet d'ouvrir et de fermer le circuit électrique. Un interrupteur se comporte comme un conducteur lorsqu'il est يعني فوقاش كيتصرف هاد الانترربتور بحال واحد يعني موصل للتيار الكهربائي. الا كان هاد الانترربتور لا كان مغلق، اذا الا كان هنايا هاد الانترربتور فيرمي راه كيدوز لو كورون الكتريك يعني كيتصرف بحال ان كوندكتور بحال واحد الموصل كهربائي. اما الا كان مفتوح يعني راه بحال واحد العازل ما غاديش يخلي لو كورون يدوز في السيركوي. اذا lorsqu'il est fermé est comme un isolant lorsqu'il est ouvert. Exercice 3. Classer les matériaux suivants en conducteurs et isolants. قلنا بأن المواد إما كتكون موصلة ولا عازلة. فاش كنقولوا conducteur راه laisse passer le courant électrique و les isolants هما les matériaux qui ne laissent pas passer le courant électrique. إذا باش نعرف إين تيب واحد الماتيريو كينتمي كندير هاد التجربة هادي اللي فيها واحد السيركوي إلكتريك سامبل وفيها واحد لا لومب. إذا سي لا لومب ساليوم راه هاد الماتيريو اللي كنديروه هنايا في اونتر هاد لي دو بورن يعني كندخلوه في هاد السيركوي. الا شعل هاد المصباح راه هاد الماتيريو راه كوندكتور، ما شعلش هاد الماتيريو راه ايزولون. الوغ بور لا لين الصوف راه parmi لي ايزولون. بالنسبه للكاوتشو حتى هو parmi لي ايزولون. لارجون هي الفضه راها كوندكتور يعني الا حطينا هنايا واحد القطعه ديال لارجون ديال الفضه راه غادي غيشعل هذا المصباح. بالنسبه للبواسيك يعني بواسيك هو الخشب وما يكونش فيه الماء، اذا هذا الخشب راه ايزولون. كارطون حتى هو ايزولون. بالنسبه للور اللي هو الذهب، اذا اللور راه كوندكتور. بالنسبه لو فير يعني الزجاج راه ايزولون. اذا بالنسبه للغرافيت، اذا الغرافيت هي هو هذاك الماده اللي كيكون في القلم، اذا راه كوندكتور. اذا غادي نكتبها هنايا. بالنسبه للكويفر، اذا الكويفر لو فير الالومنيوم كاملين هادو سو سون دي كوندكتور. الالومنيوم كوندكتور. لير راه ايزولون. اذا بالنسبه لو صالي، اذا لو صالي
راه فاش كيكون الماء مالح يعني زدنا فيه الملحه راه كيكون كوندكتور. مي الا كان عندي هنايا لو بور يعني ديستيلي ما فيه حتى حاجه غير الماء راه كيكون ايزولون. او بورسلين هو الخزف، اذا حتى هو راه parmi les isolants. Exercice 4, schématiser le montage ci-dessous. اذا هاد لو مونتاج هذا يعني باش نعطيوه واحد الشيما واحد نمثلوه خاصني نمثلو كل ديبول بلو سيمبول ديالو. اذا بالنسبه عندي هنايا اون بيل، اذا اون بيل كنرمز ليها بهذا الرمز. ندير هنايا البلوس و الموان باش كنعني بان راه عندها واحد البول بوزيتيف و بول نيجاتيف. عندي هنايا اون لامب وعندي دي فيل دو كونيكسيون هما اللي كيربطوا ما بين هاد لي ديبول، وعندي هنايا واحد لانتيريبتور. اذا بالنسبه للانتيريبتور باش نعرف هنا واش لانتيريبتور واش اوفير ولا فيرمي غادي نشوف هاد ليطا ديال لا لامب. اذا هنايا لا لامب ساكلار يعني راها مضيئه، وبالتالي راه هاد لانتيريبتور راه فيرمي يعني راه كيدوز هنا لو كورون الكتريك. اذا بالنسبه للاكزرسيس 5 و 6 غادي نشوفوا لا كوريكسيون بعد ما نشرحوا هاد لا بارتي ديال الكور ديال لا شين كوندكتريس دو لامب. اذا بالنسبه لا لامب كتكون من بليزيور زيليمون، كاينين دي زيليمون اللي هما كوندكتور وكاين دي زيليمون اللي هما ايزولون. بالنسبه لهاد ليليمون الاول هو لومبول. اذا لومبول هاد لومبول يعني كنعنيو بها هاد الغشاء اللي داير بلا لامب. مي في بعض الكتب غادي تلقاو بان لا لامب كامله كيسميوها امبول، مي راه لومبول راه هي غير هاد الغشاء ديال الزاج اللي داير بهاد لا لامب. اذا هاد لومبول بويسك راها من لو فيغ راها ايزولون. هنايا كاين واحد لو غاز انارت، واحد لو غاز اللي حتى هو ايزولون. بالنسبه لهنا لهاد لو فيلامون يعني وهاد السليك هذا هو اللي كيعطينا داك الضوء. اذا راه غادي يكون بطبيعه الحال راه كوندكتور. هاد لو فيل هذا هو اللي دايز اللي كيجمع ما بين هاد الفيلامون وما بين هاد لا بورن ديال لا لامب هادي اللي كنسميوها لو كيلو. لانه من هاد الجهه عندي عاوتاني واحد لاتيج واحد لو فيل اللي كيجمع لي ما بين هاد لو فيلامون وما بين هاد لا بورن اللي كنسميها لو بلو. اذا هاد لا لامب كتكون من لي دو بورن ديالها، لان هادو كاينين لداخل ديال لا لامب. الا بغيت هاد لا لامب انها تشعل خاص ان هاد لي دو بورن يعني هاد لي دو بورن دو لا لامب هما اللي خصكم تعقلوا عليهم. لي دو بورن دو لا لامب هما لو كيلو و لو بلو. اذا هاد لو كيلو و لو بلو باش تشعل هاد لا لامب خاص نربطوا هاد لي دو بورن ديال هاد لا لامب مع لي دو بورن ديال لو جينيراتور. يعني باغ اكزومبل هاد لو بلو الا ربطو مع البلوس ديال لو جينيراتور ديال لا بيل باغ اكزومبل راه خاصني هاد الموا مع من يكون مع لو كيلو. علاش؟ باش يدوز هاد لو كورون الكتريك في هاد لا شين كوندكتريس. اذا فاش كنقولوا لا شين كوندكتريس هي لي زيليمون اللي كيخليو لو كورون انه يدوز في هاد لا لامب. باغ اكزومبل الا خديت انا هنايا هاد لو سيبور هذا راه من لو فيغ وبالتالي راه ايزولون. اذا باش يدوز لو كورون هنايا في لا لامب خصو يدوز من هاد لا شين كوندكتريس اللي مناش كتكون من لو بلو لا تيج. اذا ها هو لو بلو، لا تيج هي هادي لو فيلامون، وعاوتاني يرجع في هاد لا تيج باش يرجع لو كيلو يرجع هاد لو كورون يخرج من هاد لا بورن. يعني خصني نستعمل هاد لي دو بورن مع لي دو بورن ديال الجينيراتور ولا ديال لا بيل. اذا هادي اللي كنقصد بها لا شين كوندكتريس يعني السلسله الموصله منين كيدوز لو كورون. دابا ندوزو l'exercice 5. Pour chaque dessin ci-dessous, indiquez si la lampe brille. يعني pour qu'une lampe brille ولا s'allume راه خاص لي دو بورن ديالها اللي هما البلو و لو كيلو خاص يكونوا مربوطين مع لي دو بول ديال هاد لا بيل. اذا عندي هنايا الموا راه مع البلو، مي هاد البلوس راه مربوط مع هاد لومبول، وبالتالي راه ما ربطناش لي دو بورن ديال لا لامب مع هاد لي دو بول. اذا هنايا هاد لا لامب نو بري با. بالنسبه للبي
اذا هنايا هاد الموا راها مع البلو، البلوس راها مع الكيلو، وبالتالي راه لي دو بورن ديال لا لامب مع لي دو بول ولا لي دو بورن ديال لا بيل. بالتالي هنايا في هاد الحاله راه هاد لا لامب بغي. اذا بالنسبه للسي كنشوفوا بان هاد لا بورن ديال لا بيل مع لو كيلو، ولا بورن الاخرى مع لو بلو. بالتالي حتى هنايا هاد لا لامب سالوم. بالنسبه للدي عندي هاد لي دو بول ديال لا بيل راه مربوطين مع لو كيلو، يعني مع اون سول بورن ديال هاد لا بيل ديال هاد لا لامب، وبالتالي ما غاديش تشعل هذا، ما غاديش يشعل هذا المصباح، لان هاد لا بورن الاخرى اللي هو لو بلو ما مربوطش مع واحد لا بورن ديال لا بيل. اذا بالنسبه للإكزارسيس 6 طلبوا منا اننا نزيدو دي فيل دو كونيكسيون بور كو لي لامب بويس بريي. اذا عندي هنايا في هاد لا لامب راه ربطنا لو بلو مع البلوس، اذا هاد الموا من خصنا نربطوها مع لوطخ بورن د لا لامب اللي هو لو كيلو. اذا بالنسبه للثانيه ربطنا هاد لو بلو مع الموا، اذا البلوس خصها تكون حتى هي مع لوطخ بورن. بالنسبه لهاد لا لامب هادي يعني خاص واحد لا بورن ديالها تكون مع الموا، اذا الا كانت هادي مع الموا لوطخ بورن خصها تكون مع البلوس. لان بالنسبه لهنا هاد البلوس راها مع لا بورن اللي هو لو كيلو، اذا هاد الموا مع من خاصها نربطوها مع لو بلو.